طيب بص، هو طبعا في الاعراض الصمامات سواء ضيق او ارتجاع. اول حاجه طبعا ممكن يحس بنهجان مع اقل مجهود. خلاص، هو كان بيعمل مجهود معين وما كانش فيه مشكله، ابتدى تظهر عليه اعراض نهجان مع نفس المجهود او مجهود اقل. الحاجة التانية طبعا ممكن يحس بضربات القلب بتاعته سواء سريعة او غير منتظمة. بيوصف الموضوع ان هو بيقول انا حاسس بخبط في صدري او بضربات قلبي. المريض بيشتكي من نهجان مع اقل مجهود، او بيحس بضربات قلبه، او بنوصفه بيه خفقان في القلب. الحاجة التانية ممكن ان هو بيشتكي من تورم في الساقين. في الحالة دي طبعا بعد الفحص بيتم عمل اشعة ايكو. الايكو طبعا بتبين لو في تلف في اي من صمامات القلب زي الصمام المترالي او الاورطي او الثلاثي او الراوي. بنشوف طبعا في دي ارتجاع تلف. وفي الحالات اللي زي كده طبعا مش كل الحالات بتحتاج لجراحة، في بعض الحالات بتحتاج فقط منهم لجراحة، لكن المعظم الحالات طبعا بيبقى المشكلة بسيطة أو متوسطة، فده يلزم فقط علاج دوائي ومتابعة طبعا دورية مع الطبيب المختص. احنا كده عندنا 3 طرق بالنسبة لحالات الصمامات. لو الأعراض بسيطة ممكن ما يحتاجش لعلاج خالص، وعلى فكرة معظم الحالات ممكن ما يكونش بيشتكي وعنده مشكلة في الصمام، ما يحسش بأعراض خالص، وفي حالات كتير كده يعني. الحاجة التانية ممكن ان هو لو التلف او الضيق او الارتجاع اللي موجود في اي من صمامات القلب حاجة بسيطة أو متوسطة، ممكن علاج دوائي ومتابعة دورية. طبعا الحاجة التالتة ودي المهمة برضو هي إن احنا ممكن نحتاج لعملية سواء إصلاح للصمام أو تغيير الصمام. تمام. وطبعا يعني احنا بنطمن المرضى، مش عايز المريض يتخض لما يسمع كلمة عملية، لان دلوقتي نتائج العملية بقت يعني ممتازة جدا. عملية دلوقتي الصمام ممكن برضو نسبة النجاح بتاعتها توصل ل 97% 98%. الحاجة التانية ان احنا دلوقتي في تقنيات جديدة لعملية تغيير الصمامات، تمام، زي التدخل المحدود، وده اللي هنتكلم عليه في الفيديو الجاي.